والمتصدقين والمتصدقات. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله، اللهم زد. والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا. والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله، اللهم زد وزد. أحسنت يا شيخ. والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ما شاء الله، ما شاء الله يا شيخ. والصالحين